بس ما اقدر لك. اذا بيكم خير، اخوال وعمامه، بيكم حظ، خلنا نتضارب. يا زوجوني نتضارب. يقدر يزوجك؟ وعلى هجم بيوت. هو يقدر يزوجك. سوى عابس. ايه. عابس سوى. سوى. اصح لبيك يا حسين وبارك، لبيك يا حسين، ها. واحد بحالك ولا واحد يعترف فيه. وعلى ابن ابي طالب الصون الاوادم مال حاجة 14 شبه، وعلى طايحتكم اشتغلكم بالنار حالك، ما اخذ لا صيام لا حلال لا مال لا سيارات. انا اخوك. زين صالح، هاي الزلم تشرد قدامك. اداعي. هاي واحد تشرد. اداعي. هاي واحد تشرد، هذا تشرد. لا تستبعدونها. ايه. لا تستبعدونها. لا بالله ما نستبعدها. وعلى دور على شر ادوار، اشتري ايش رايك؟ اشتري ايش رايك؟ ماكو شر، اشتري ايش رايك؟ فصيروا اوادم لا تنكرون حقي. زين أقول لك. خوال عمام كريم طعامه، غصبا على شارب كريم يزوج. لا ماكو، هو بجرب. غصبا على شارب كريم يزوج. انت ما تطلع. انا عندي بنات خوال، إيه. عندي بنات عمام. إيه. غصبا عليهم 14 شاب الحاج يزوجون. والله بنات عمامك. غصبا عليهم وعلي. بنات عمامك عرسن كلهن وبنات خوالك عرسن كلهن. وعلى ابن ابي طالب يجي يوم اخليها تتجمع كلها. شلون؟ زين صالح. وعلى من اعتمد حتى تبقى اخذها. صالح صالح. عافية والله. واشتغلهم بالنار حرق. وعندنا هناك والله. اسمعني اسمعني. ما اخذ السير ما احرق، ما اخذ البيوت ما احرقها، ما اخذ غنم ما اذبحها. ونعجات ناصر. اصير مثل راس الغيص، اخذ كلها طالب من العرب. ولك نعيات. والله العظيم. ونعجات ناصر بتذبحها؟ ها؟ اذبح اذبح لعمك اذبح. لا تستصغروني. يا نفس صغيرك صالح. وعلى لا شافون النار الحمراء غصبا عليكم الصر. شو بعد؟ زرعوا وديوا. شو لا راوت اللي فروخ اللي عندنا اللي في شرد. مش انا شافوني ساكت. تيمة تبي. مش انا شافوني ساكت. ايه. كبيركم العباس اقدر اخليها تتجمع كلها. ايه. شو تسوي؟ لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، ها. اصح لبيك يا حسين وضرب وياها. انا اخوك. شلون عابس؟ ها. عابس؟ دق.